السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجزء الثالث من لعبة محاكي الفندق. على الرغم من هاي اللعبة انه تركتها وصرت ما انزلها، لكن اكو ناس بعد تريد انزل على هاي اللعبة. وايضا اللعبة بالجزء الاول وصلت 1400 مشاهدة اعتقد، فيعني جابت تقريبا اكثر مشاهدات بالقناة، فلهذا السبب راح نستمر باللعبة اذا انتم حابينها، واذا شفت انه ما عليها دعم، يعني اذا ما وصلت فوق ال 100، 200، 300 ما راح انزل بعد، لانه اكو العاب هواية اصورها، وان شاء الله مستمرين بالالعاب المتنوعة، ما راح نظل بس Red Dead، Red Dead، Red Dead، راح ننوع بالالعاب شوي. okay، الموضوع الثاني، بالحلقة السابقة ما اعرف شنو صار لحد الان، ما ادري شنو سويت بالفندق ما سويت، فناسي كل شيء. شغلت اللعبه، فتحت التصوير وراح اشوف وياكم، وعندي 70 دولار بس. 70 دولار، شو راح اسوي ب 70 دولار؟ طيب خليني اتوكل. نسيت هاي اللعبة ما تمشي سريع. okay، خليني اتوكل اشوف شنو عندي هنا، شنو الغرف الجاهزه، شنو الغرف ما جاهزه. Okay، العفو، الغرف اللي okay، من 1 الى 5 كذا ما جاهزات. Okay، هاي بس، okay، هاي نظيفة صح؟ بس السرير تكفى صح؟ Okay، بس السرير، الحمد لله. فخليني اجهز هاي الغرفة بسرعه. Okay، خل اروح اخليه بالغساله. يا رب اكو عندي فراش بالغساله حتى اجيبه اخليه هنا. اليوم نحاول نسوي لنا فد انجاز، انه كيف اقول لكم، نحاول نسوي لنا فد شيء مميز ما سويناه بالحلقه، نجمع فد مبلغ معين، مو كله مشترى. فانا حاليا عندي خمس غرف، احاول اشغلهن كلهن هذول الخمسه. اذا هذول الخمسة كلهن يشتغلن فراح اقدر اطلع مبالغ زينه، لان اعتقد كل غرفة تجيب لي 30 دولار او 50 دولار. اعتقد الغرفة الاولى تجيب فلوس هواي. طيب، هاي خلصت، ممتاز. شنو هاي؟ الفراشات اللي عندي، اح، هذا كلهم وسخات، يراد لي بعد غسالة والله. بيش الغساله؟ اذا الغسالة رخيصه، يعني مثلا 100 دولار هيك، نجيب لنا وحده. خليه هنا، ممتاز يا حبيبي، ممتاز. هاي الغرفة جاهزة صح؟ خليني اتاكد اذا الغرفة جاهزه، خاف فيها نقص، حتى شنو ما نتورط، عمود يجونا. هاي اعتقد اغلى غرفة عندي، اعتقد 50 دولار، 50 دولار. Okay، جاهزه، ممتاز. خلينا نشوف الزباين اللي يجوني هم، خلينا ننتبه خاف يجي احد. بسرعة قبل ما يجي خلينا نروح نجيب الفلاش. فلاش، شفت فيلم فلاش قبل فترة شباب. Okay، نجيب هيك نحط هنا. رسميا كملت. ها، هاي ما حد يجي طبعا، تخيلوا علامة هاي ما حد يجي. Okay، نظف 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 نظف. اهلا وسهلا، اجت الزباين، اجت الزباين، يا الله يا الله، اهلا وسهلا، مليون مراحب، مية هلا، مية هلا. العفو عفو، بس لا ترحين. اي، اهلا وسهلا، راح نعطيك الغرفة رقم 1، يعني تعتبر واحد من افضل الغرف عندنا. طردتها، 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 والله ما ادري. لحظة لحظة، ابو الكابرس، ابو الكابرس، ام الكابرس، حبيب قلبي، والله ما ادري. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، نخلي هاي هنا، let's go. هاي كملت؟ ما كملت بعدها. هاي الغرفة بيها مشكلة، اعتقد انه الاضاءة ماكو. Yep، اضاءة ماكو، ما اعتقد بيها اضاءة. خلينا نشوف، ما بيها اضاءة. Yep، فالاضاءة لازم نجيب حتى شنو نرفع من تقييم الغرفة. طيب، كملنا اثنيناتن، let's go الى غرفة رقم ايش قد؟ رقم 4 و5، ممتاز، كلهن كملن. هسه الزباين الا طحين، راح نطلع لنا مبلغ كلش زين. هذا المبلغ اللي نطلعه نستغله نجيب لنا فد شيء حلو بيه، يعني فد سرير او مو سرير، ما غرف ما راح نسوي بعد. انا اعتقد قلت لكم انه ما راح استمر بالغرف الثانية بالحلقة السابقة على حسب ما اتذكر، لانه سالفة تعب، بس راح استمر لانه هسه محتاج مبلغ. يعني هو صح تعب تعب، يعني اعتقد هسه من هذه المرحلة ما راح اكمل بعد، راح اهتم بالغرفتين حتى شنو نلحق، يعني بسرعة ننظف هاي السوالف، يجون زباين، ويعني بنفس الوقت غرفتين كلش غاليات. متاكد اذا اكو وسخ لو لا، ما اعتقد اكو اي وسخ، ما قاعد اشوف مشكله. ظلمه، يعني ظلمه ظلمه. Okay، اوحو، اثنين زباين، حياكم الله، تفضل غرفة رقم 2. ليش غرفة رقم 1 ما بيها شيء؟ تفضل، حياك الله، حياك الله، حياك الله، هلا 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 بالزباين، هلا بالزباين، مية هلا، مية هلا، تفضل انت، حياك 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 الله، ياك، روح على رد ان شاء الله. طيب، الزباين حاليا نايمين، ما نريد نزعجهم، خلينا نهتم بهذا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. انت يعني عشان لازم تجين من وقت حتى نعطيك الغرفة رقم 101، بس يعني مو مشكله، نورتينا مرة ثانيه، حياك الله. رقم 103، حياك الله، هذا راح يجي وهذا فتر. حياك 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 حياك، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. ايه، تقدم تقدم خويا، تقدم تقدم، هلا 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 هلا. عمي عمي، شنو اليوم؟ اليوم الا طحين، اليوم الزباين كلها جاية ما شاء الله، 1، 2، 3، 4، 5، الغرف كلها مقبطن، الغرف كلها مقبطن. رزق رزق رزق، الحمد لله، رزق من الله. مية هلا بالغلاوي، مية هلا بالغلاوي. مرة اشوف الفندق مالتي هيك مغبط، بما انه هيك هي ازدحام، لهذا السبب انا قررت قرار اني افتح غرفة رقم 6، وان شاء الله ان شاء الله نتوفق بيها. الفلوس 70 دولار، صار عندنا 257 دولار. اعتقد راح اجيب غسالة. بيش الغسالة؟ يا رب رخيصة غسالة، يا رب رخيصة. وين هو الغسالة؟ هنا 700 دولار. طلعوا الزباين، طلعوا. اهلا وسهلا بالزباين. ليش طلعوا هيك بسرعة؟ ما عجبهم؟ شنو هاي؟ 5 دقائق دخلوا بالغرفة، 5 دقائق. باع العصاير، بعد شباسيس. حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. يا حبيبي، هسه الغرف كلهم صارن فارغات، تدرون؟ لازم اروح شو اسمه انظف سرير سرير. اخاف ماكو ماي. انا مسدد فلوس الماي لو ما مسدد فلوس الماي؟ احا، البنك يريد مني 9 ملايين. خليني اسدد الفلوس هذن كلهن. ما اعرف، اعتقد هاي فلوس الماي. غرفة رقم 1 صارت جاهزة. الى جميع الزباين الكرام. يا جماعة، الغرفة اقدر اضيف لها فد شي بعد وتصير غالية. طيب، هاي مال الغرفة رقم ايش قد؟ امشي. غرفة رقم 1 قلنا جاهزة، صح؟ ممتاز. وغرفة رقم 2، oh my god، هاي تو طلع منها، صح؟ اكو هاي الغرفة اعتقد جاهزة. okay، نخليها. اعتقد ما بيها شيء. خلينا نشوف اذا بيها اي شيء. نظفناها، صح؟ ما ادري، ايه اعتقد نظفناها. yep، راح نسد الباب لان هاي كملت. بغيت الغرفة رقم 2. ما شاء الله، غرفة رقم 2 منتهية، expire. طيب، خلينا نكنس الغرفة بسرعة. ماسع مكناسة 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 مكناسة. كنس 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 كنس. طيب، هذا هنا متراب. يكتون احذيتهم جوا الغرفة، يقول لك مأجرين الغرفة بس ينظفون حذاء ويطلعون. طيب، الحمام مية مية نظيف، كله مية مية، هذا مية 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 مية. بقى عندنا هنا بس السرير نوديه للغسالة. يا رب الفراش كمل. فلوسنا 230 دولار. شو اشترينا؟ اشترينا شيء؟ فلوسنا نقصت. دفعت شو اسمه. عندنا زبون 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 زبون. اهلا وسهلا، مية هلا، نورتنا. غرفة رقم 101. 103 ليش؟ okay، حياك الله، مو مشكلة. okay، سرير جاهز. اي، جايك جايك اخوي، انتظرني بس اجهز لك الغرفة. خاف تريد غرفة رقم 102، كل شيء يصير. okay، الغرفة جاهزة، سد الباب. ممتاز. اهلا وسهلا، مية هلا، حياك الله، نورتي. غرفة 101 full مواصفات. سد الباب وراي هالنوب، صوتي انا. مية هلا. هسه شباب، شنو بقالنا؟ غرفة رقم 103 بيها احد؟ okay، يابا هذا نايم. خلينا نفتح ال iPad ونشوف شنو عندنا اشياء نحتاجها. طيب، السبلت ما راح ناخذ لان سعرها غالي. شاشة ما راح ناخذ، سعرها غالي. راوتر 50 دولار، نجيبه لو لا؟ okay، الاضاءات نحتاج بقية الغرف اضاءات، كل غرفة بها اضاءة اعتقد، نجيب لها. بس خليني هسه اعوف الاضاءة شوي، خليني اشوف شنو اكو. طيب، ممتاز ممتاز. اقدر اشتري ب 30 دولار هذول الفراشات. راح يساعدني انه اذا اشتري خمس فراشات، اخذ الخمسه، احطهم بالغساله، احط هذين الجديدات، ارجع انظف هذين يطلعون، عرفتوا؟ اقدر هيك اسوي. ايضا راح تساعدني هاي الاشياء. هنا ما نحتاج اشياء، طاولات، هالسوالف، كراسي، برده سعرها غالي، ليش؟ ما ادري. المغاسل نغيرهن. ما اعرف شو اجيب صراحه، كل شيء غالي، كل شيء غالي، حرفيا كل شيء غالي. خلينا نشوف هذا الزبون يا غرفة يريد، وبعدين نفكر شو نسوي. خليني اغير، بسم الله الرحمن الرحيم. نبلش نغير صبغ، نصبغ الغرفة، نخليه ابيض. هذا ابيض لو يا ابيض؟ بس وين 360 دولار؟ لا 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 لا، وين 60 دولار؟ الضوي هاي ب 30. خلينا نجيب منها اثنين، ثلاثة، أربعة. راح أجيب منها أربعة. ايش قد يصير الحساب؟ 120 دولار. تمام، خلينا أشوف، أخلي وحدة هنا مثلا. ما اشتغلت، وين؟ what؟ ليش؟ ما ضوى؟ ليش ما يضوي؟ والله حرامات، خسرت 120 دولار. طيب، راح اجيب لوحات للغرفة. ارخص لوحة عندنا هاي، راح اجيب لوحتين 50 دولار، خليها هنا. تمام، كل شيء غالي. راح اجيب راوتر، نشوف الراوتر يساعد الغرفة لو لا. للغرفة الثانية، الغرفة رقم 102، انا احط لها راوتر، نشوف ايش قد يصير سعرها. 39، nice، 6 دولار تقريبا زادت. nice nice nice. حياك حياك. 48 دولار صارت، ليش؟ غرفة رقم 101 صارت رخصت، حطيت لها اضاءة ولا خليها اشيل. what the hell، ليش رخصت الغرفة؟ اللي هنا وصلنا لنهاية الحلقة، ما راح نقدر نكمل لانه ما ادري جاي يصير، واللي سويناه حاليا انجاز كبير، يعني جمعنا 400 الف و هلا بالزباين طلعوا. راح نكمل بالحلقة السابقة، راح نكمل بالحلقة السابقة.